متتبعاتي الغاليات، مرحبا بكم. هاد la vidéo زوين بزاف، تبعوه لان غتلقاو كمية زوينة ديال الملابس ديال البرد، سواء في الجلابه، سواء في ال survêt، سواء في القميجه كاشمير، سواء في les manteaux. المهم les designs واعرين، فتبعوا الفيديو حتى الاخر. السلام عليكم ومرحبا بكم، فيديو جديد ونهار جديد، ونبداو دائما بالصلاة على النبي محمد. اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم البنات جبت لكم واحد المحل راقي، واحد المحل غزال، les soldes وال promo، لا للبنيات ولا للوليدات ولا للميمات، كل شيء عندنا في محل ميد ياس خاص بالملابس الجاهزه. والاغلبيه البنات اللي بغيت نقول لكم بالنسبة للمحل ديالنا ديال اليوم، راه la plupart ديال السلعة اللي عنده كلها l'export، يعني سلعه نقية وديال برا la plupart ديالها. اول حاجة وقبل ما نبداو غادي نعت لكم في المحل وبالضبط فين كيتواجد. كيف ما كتشوفوا معايا حنا هنا كنتواجدوا بالبرنوصي، سوق الظلمه، الزنقة ديال التواب. هذه الزنقة ديال التواب، واللي بغى يجي من الفوق كاين مسرح حسن الصقلي وكاينه النيابه. alors مباشرة كتنزلوا، راه النيابة كتبان لكم من تما directement على المحل ديالنا ميدياس. فمرحبا بكم والف مرحبا، سلعه نقية وزوينه. غادي نبدا لكم بطبيعة الحال بال solde وبالهوته، يا لالا ويا لالا، ودائما l'export. ايه كاين local ولكن عندنا l'export كثر وكثر. اللهم زد وبارك، ما شاء الله. بعدا هانتوما نضربوا واحد الدويره صغيرة على الجليلبات اللي عندنا. كاينين جليلبات غزالين البنات، واللي زوينة البنات في هاد الجليلبات هادو الجلالب ديال المعلم، يعني خدمة نقية زائده. البنات هادو كانوا ب 400 درهم، و alors اليوم الهوته وال solde، وباش كنقول لكم خدمة المعلم يعني خياطة ديال المصمم. ف alors غادي نبداو باول جلابه اللي هي جلابية ال fodane. هذه بال fodane. البنات. فيهم les tailles، فيهم الموديلات ديال demi-saison، فهمتي الشي. جلابه هماويه، فصاله مخزنيه. فيهم اللوينات. فيها اللوينات البنات. هادو راه ديال البرد وماشي خدمه، يعني اللي غادي نقول لكم خدمة ديال المعمل، خدمة نقية ديال المصممه البنات، مخزنيه. شوفوا معايا هاد الشوشه شحال زوينة فيها، وحتى في اللبسه كون كانت لابساها المانكينه غادي تشوفوها كيفاش دايرة. هادو كلهم البنات راه دايرين فيهم ال solde لان الثمن ديالهم كان تقريبا، وريني كاع اللوينات اللي فيها هادوك. زيدي اللي باقي اللي باللور حتى هما. ثاني هذا الموديل الثاني. voilà، هذه شحال الثمن ديالها؟ هادو كلهم درنا لهم promotion 200 درهم. فمرحبا بكم البنات عند محل ميدياس الراقي واللي خاص دائما بالسلعه ديال l'export، سلعه د اوروبا، سلعه ديال تركيا. غندوزو لهاد الجليلبات حتى هما غزالين البنات. هذا كاشمير. هذا البنات جلابه كاشمير، اخر ما غنات بها ام كلثوم، وتا اللوين زوين. وفيها حتى واقيلا الفتيحه من الجناب، ياكي؟ ها انتم البنات شوفوا الفتيحه رائعة رائعه، évasé، وحتى هاد الخياطة هذه ديال الروبو، ياك؟ شوفوا كيفاش طايحه. voilà لعشاق، voilà اللي بغاو يسخنوا في هذا البرد غير ب 200 درهم. فين غتلقاي هاد الرخا؟ هذه بال bleu حتى هي رائعه، وباش زوينة انهم standard، ياك؟ كيجيو مع لا، فيهم les tailles. voilà. موجودين les tailles. هذه واعرة البنات، واو، هذه واعرة بالباج البنات. شوف شوف، وحتى الكميمات انا حمقوني ال style ديال الكميمات، يعني غتلبسي évasé ثاني، رجعوا ال évasé. رجعوا الجليلبات ال évasé، وغتلبسي جلابه وغتعرفي ان حتى واحد ما لابس هذا الموديل ديالك، يعني موديل راقي وحضاري وشي حاجة top وغزاله بزاف. شوفوا ثاني هماويه و classe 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 classe، شي حاجة top des tops. و bien sûr البنات اللي بغى شي حاجة بطبيعة الحال البنات ما عليكم الا تواصلوا بالرقم الهاتف اللي كتشاهدوه واللي غادي نقولوا لكم هو 05 22 73 04 17. عاوديه لينا. 05 05 22 22 73 04 17. فمرحبا بكم البنات عند ميدياس. بطبيعة الحال كيف ما قلت لكم راه كاينه ال solde وكاين الهوته، وخصوصا في السلعة ديال تركيا. غادي ندوزو للبيسات حتى هما زوينين ديال البرد حضاريين. المهم البنات، كيف ما قلت لكم، الجليلبات راه عندنا اخر ما غنات في ام كلثوم، وحتى الثوب سخون ديال البرد صبني وردي، شي حاجة هماويه وغزاله. عندنا solde حتى في حويجات ديال الوليدات الصغار، زائد كيف ما كتشوفوا معنا les survêts حتى هما ما شاء الله زوينين، premier choix، شي حاجة qualité. la marque كاميليا، كاميليا راه معروفة في السوق التركي، تقريبا بحال الشكل ديال زارا. عندنا هاد اللبسه البنات classe وهماويه، شي حاجة غزاله غزاله غزاله، خصوصا العيالات اللي خدامات في الاداره. راه هاد style زوين، وهذا راه style تركي، غير باش تكونوا عارفين هذا style تركي، يعني صبني وردي. دائما هنا اللي باش زوينة عند اتواب ميدياس انهم عندهم ال qualité وعندهم الجوده، يعني غتاخدي بياستك وانتي مرتاحه. فمرحبا بكم. كاين هذا ال manteau كيف ما كتشوفوا، فقط تواصلوا على الارقام اللي كتشاهدوا عبر الشاشه، اكيد غتعطيكم الثمن. وبالنسبة la livraison راه كان la livraison لجميع المدن المغربية وحتى الخارج المغرب. عندنا هنايا البنات هادو راه دايرين فيهم solde، يعني تقريبا la plupart اللي كتشوفوا هاد التريكوات وتا هما راه ديال تركيا، هادو ال solde دايرين تقريبا 100 درهم. فاللي عندها وليدها صغيرة وبغات تفرحوا في هذا البرد ما عليها الا تواصل بالارقام اللي كتشاهد، اكيد la livraison partout. داخل المغرب داخل كازا 25 درهم، خارج كازا راه بطبيعة الحال 50 درهم د la livraison فقط. غير تواصلوا، ولا تواصلتوا معنا راه غنديروا واتساب وتشوفوا الموديلات يعني parallèle. شوفوا معايا هاد ال cape style زوين ديالو، la marque حسنه. bien sûr la marque حسنه راه معروفة في السوق العالمية وحتى في السوق ديالنا بطبيعة الحال، زوينه. هذا الشكل تركي، يعني تلبسيها ك veste، تلبسيها كجلابه، تلبسيها ككيمينو، يعني هضري علينا اللي هانتي غتعرفي اكثر توصلي لنا الموديل احسن. شوفوا غير ال design ديالها، هانتوما شوفوا ال design ديالها كيفاش داير. la marque حسنه هو style هو تركي. فودا. فودا. بحال style manteau. الشكل ديال site manteau. والسلسله فيه ولا لداخل؟ هنا الصديفات، وكاين موديل اخر عندي بالسلسله. classe البنات، يعني هماوي، خصوصا صحابات الادارة البنات، العيالات اللي خدامات في الاداره. Classe classe البنات بزاف، وتلبسيه مع الجين وتلبسيه حتى مع يعني كولون سليمي، يجيك غزال بزاف. هادو حتى هو البنات style تركي كيزي، يعني دائما كيف ما تنقول لكم l'export، يعني خلي عليا من الخدمة ديال local اللي الثوب مدرح والخياطه مدرحه، non. يعني هنا ملي كنهضروا عرفي راسك انك راه بحال تقديتي من زارا. يعني هاد les marques حنا كيزي ولا كاميليا ولا هكا، بالنسبة لينا في المغرب راه بحال الشكل ديال زارا، غير la finition ما نقولش لكم. وهانتوما البنات راه بالقب هذا، شفتوا كيفاش داير، cape زوين وفيه حتى هو اللوينات كاملين. دوري لنا الظهر ديالو والاثمنه، زائد اننا راه دايرين برو البنات فقط غير voilà. سمعتوا، الصوفه ديالو ما كتحببش، وزائد en plus de ça اللي جا من عند فل وياسمين بطبيعة الحال راه كاين ال code promo ديالو. اكيد الموديلات زوينين. شوفي حتى هاد la veste كتحمق، واو البنات. شوفوا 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 صحافة الاداره، يلا فين غتلقاو هذا الموديل؟ هذا موديل فرنسي. راه دائما كنقول لكم ان الموديلات ما دايراش في السوق، يعني غتلبسي موديل ماشي اي واحد لابسو. Classe هذا classe البنات، واعر واعر. مباشرة راه الكاميرا ما كتوصلش الجودة وال qualité. باش فيهم جوج طايات. Voilà. Médium وال L XL. Voilà، تقريبا ولو ان هاد les tailles انا كيبان لي تلبسهم standard، يعني كاع، يعني ماشي غتقولي حكا انا غليظة ما غتجينيش ولا انا رقيقه، non. هو لبستو هكا حضارية en même temps classe و standard، يعني جميع les tailles اي وحده. فمرحبا بكم، والتوصيل دائما لجميع المدن. هادو هما اللي قلت لكم classe كيتلبسوا تا هما زوين. Voilà، شوم هاد les robes كيفاش دايرين، نازلين حد الركبة وما غتلقى مع les voilà. شوفوا ال style كي داير. علاش قلت لكم يعني هنا غتلقاو ايه local، ولكن ما تلقاوش بحال هاد ال style البنات، يعني jamais واش غتلقاو هاد ال style الا في محل ميدياس. Voilà، شي حاجة classe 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 وروعه. ودائما راكم نتوما عارفيني فل وياسمين ذهب فرنسا، يعني كنحاول دائما انني نجيب لكم غير الحاجة الزوينة والنقيه، شي حاجة اللي top. شوفوا ثاني عشاق البوردو. غزال هذا الموديل. كاينين الموديلات بزاف، ولكن انا ما بغيتش نطول la vidéo، غنحاول المهم نقرب لكم الموديلات اللي زوينين واللي كيتمشاو مع هذا الصيف. عندنا هنا كيف ما كتشوفوا البنات، هذه حتى هي تركيا skaï. هذه تركيا ولا فرنسا؟ تركي هذه. voilà البنات، شوفوا معايا هذه بال skaï، هذه شكل chemise moderne، مخدومة بال skaï ومخدومه بهاد الثوب بحال ال caniche ياك، bouclé. voilà هانتوما البنات، وتا ال style ديالها، شوفوا من هنا كيفاش نازله، وشوفوا هنا وعاده باش هذاك ال volume ديالها. انا كيعجبوني هاد الستيلات اللي كيكون ال volume ديال ال bassin هابط، كتزيدي ثاني القدام كتلقاي شوية طالع، وكتزيدي هنا، يعني كتجي حلوة في اللبسه. وهادو هما اللوينات اللي عندنا فيها، شوفوا معايا. voilà البنات، شي حاجة top. فستيلاتنا اخر ما غناس بهم ام كلثوم، زائد ما تلقاي في حتى شي محل من غير ميدياز. علاش؟ لان خدمة ديال l'export، خدمة ديال برا، سلعه تركيه، سلعه فرنسيه، سلعه اوروبية فقط. علاش؟ دائما كتلقاي عندنا الجودة وما غتلقيهاش، زائد ان الموديل ما غتلقيه عند حتى شي واحد. شوفوا معايا هاد ال fourrure حتى هو غزال صراحه، هذا حمقني يا البنات. هذا اللي لبست يا جلابه يا veste يا تكشيطه، خلاص دابا اللي كيكونوا عندهم العروسات السبوع، voilà surtout كتكوني معروضة لشي سبوع وفي هذا الجو ما غتلقايش شنو غتحطي، شي حاجة classe وهماويه، ما غتلقايش حسن من هذا ال fourrure تحطيه تلبسيه. لالا واني اراك من بعيد، يعني عارفه انك لابسه شي حاجة راح الدار. هبطي ليا واعر هذا الموديل، يشوفوه البنات عن قرب ويشوفوا حتى اللوينات اللي فيه. شفتوا البنات كيفاش داير؟ غزال غزال غزال، واللبسه ديالو هماويه و classe وما دايرش مع كل شيء. هذا تلبسي تكشيطه، القفطان، العصري، الرومي، survêt، يعني ما غاداش تبداي تعزلي اللي جاتك، اللي كنتي لابسه وجاتك خرجه على غفله. وحتى تقدري تكوني لابسه غير لبسه عادية ولكن جاتك شي مشيه زوينه، يعني هذا غير غتحطيه راه غتباني classe وتباني هماويه، يعني لابسه شي حاجة د الفريع. هذا الموديل شوفوا تا هو شحال زويون، هذا تا هو ال style ديالو زوين. هذا واقيلا جاني الثوب ديالو بحال الصوفه، زويون، واحد الصوفه رطيطبه يا البنات وزوينه. دائما تواصلوا على الارقام اللي كتشاهدوا على الشاشة. اكيد انا درت لكم غير شوية من الموديلات، ميرا تبارك الله الموديلات كاينين وكاين فين تعزلوا. اللي قراب في البرنوسي اولا في كازا راه جو عندنا، كنقول لكم مرحبا بكم، تواصلوا معنا. الموديلات رائعة رائعة وهماويه و classe، surtout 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 الحويجات ديال البرد الهماويه، شي حاجة top. Vraiment كاينين حويجات زوينين وكاينين موديلات زوينين، لا للوليدات لا للبنيات لا les capes لا السريولات. وحتى السريولات البنات عندنا كلشي كاين، تجين لا كاين تجين، كاين تجين البنات، كاين skaï، كاين توب، كاين، يعني ما غتحيروش البنات، كلشي كاين. فقط غتواصلوا معنا وتعطونا غير les tailles، ولا كنتي مساليه ديري معنا appel vidéo في البلاصة. voilà هانتوما السريولات، شوفوا كيفاش دايرين واعرين. هذا شوفوا شوفوا البنات، شوفوا واو واعر هذا، classe. وشوفي من هنا cute هذا. باش انا عجبني المحل ديالكم، يعني هاد الموديلات ما غنلقاهم في حتى بلاصة الا عندكم، فهمتوا البنات؟ يعني كوني متاكدة. في الخزي. voilà اللوينات. ال marron. وكاينين les tailles larges، يعني فيهم les tailles. فيهم les tailles وزوينين في اللبسه. classe البنات. والثوب ديالو نقدروا نقولوا هاد الثوب اشنو نقدروا نسموه؟ المهم الاستيك. ثوب الاستيك والثوب الاستيك وجاي الجين راه قاصح هذا. الثوب واقف. ورطيطب، يعني الثوب واقف au même temps رطب وكيمشي لك مع الفورمة ديال هذا الجسم ديالك. non سميتو. وزائد انه ماشي slim بزاف، يعني كيعطيك واحد ال volume في الركبة ديالك وكيعطيك واحد ال volume. المهم classe البنات، فتواصلوا معنا. هانتوما الشو هذا style اخر، انا كيعجبني هذا ال style القصير. السروال الاول البنات كيتلبس sport وهذا كيتلبس classe. ان شاء الله الى عجبتكم الفكرة وعجبوكم الموديلات اللي عندنا، فاكيد ان شاء الله ندير لكم فيديو اخر. هذه بداية، يعني ما صورتش لكم كاع السلعة كاملة، mais انا غير قربت لكم. وهذه بداية مع محل ميدياس. ان شاء الله تواصلوا معنا، اكيد الى عجبكم الموديلات مرة مرة فيما يجيب الجديد راه نولي نصوروا لكم. خليت لكم الراحة، وما تنسوناش دائما من les likes. اما بالنسبة للمحل فدائما البرنوصي، دائما الناس البرنوصي كتمشوا حدا مسرح حسن الصقلي فين كاينه النيابة، حنا على طول يعني تهبطي نيشان من النيابة كتولي ميدياس خاص بالاثواب التركية والاثواب l'export، راه معروف هذا المحل. فمرحبا بكم والف مرحبا، ونتسناو المكالمات ديالكم. في امان الله.